وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. يا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. ما شاء الله. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا. إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين
والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. يمنون عليك أن أسلموا يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم والقرآن بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في
إذا